شنو السلام عليكم خويا الدرداري، شنو يديروا في هذا؟ ان شاء الله؟ مشروع من جديد. القدام غادي هاد الشيء السكن الغير لائق غادي يحيدو، يبداو من دوار الدوم، جبل رئيسي، دوار حاجه، حيت الجبال، حيت ارض ما مواطياش. يا لا. غادي يغاطيوها من دوار الدوم حتى الحي النهضه، وغادي يصوبوا مطار، يعني غيولي مطار. وهاد السوق، هاد الناس اللي في النواحي الشعبية ما غيبقى حتى شي حاجة هنايا، يعني التواطى غتولي مطار، يولي مطار من دوار الدوم حتى الحي النهضه صافي. وداك الشيء اللي ما تبقى غيشدوه غيعجنوه ويرجعوه كفته. السلام عليكم. اش تقول المشاهدين؟ في الحقيقة اللي تيشوفوك، الناس اللي تيشوفوك. كما اش تقول؟ كنشوفوا إيه سيدي، بارك الله فيك. رفع صوتك الله يخليك. في الحقيقة خاي هاد الناس اللي تيشاهدوني، يعني هاد الهضرة اللي تنقول لكم vrai، حيت اكتظاظ ولا اكتظاظ بزاف، ولا السرقة، ولاو تيسرقوا، ولاو صحاب الكريساج تيكريسيو. حتى دابا قرروا باش يحيدوا هاد الناس اللي المشاغبين، الناس اللي تيديروا الشغب غادي يحيدوا هادشي كامل. كاين اللي غيديو عين عوده عمرات، غيديو عين حروده، شي غيديو بني عويش، كله فين غادي، وغادي يساويو هادشي غيرجع مطار، غتولي وطا من دوار الدوم حتى لحي النهضه. يعني هادشي ما غيبقاش، حيت المونديال غيولي في 2026، ومن 2030 غيديروا ان شاء الله غادي القضية غتنظم. دابا حاليا وسعنا الطرقات تبارك الله، والبوطوات ها هما هو البوطوات، والبشر غادي ينقرض، غيوليو غير البوطوات. مع السلامة، تشاو تشوس.